بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أخواتي، تحية طيبة وكبيرة جدا لكم جميعا متبعين قناة ريان كوافوز. سعيدة بلقياكم. اليوم إن شاء الله خواتي نقدم لكم طريقة الحصول على هذا اللون الجميل جدا بطريقة جد سهلة. شوفوا هنا اللوين نحطه فوق الأسود باش يبان لكم. يعني إلا بغيتوا تحصلوا على هذا اللون أخواتي ما عليكم غير تتبعوا الفيديو من الأول حتى الأخير، وما تنسونيش كذلك باللي لايك الفيديو. يلا اخواتي ندوزو للطريقه اخواتي. عندي هنا خصله مصبوغه قبل بلون هنايا اشقر زيتوني. يعني هاد الخصله هذه كانت مسحوبه قبل الى درجه رقم 9 وطبقنا فوق منها يعني اشقر زيتوني. هذا الشيء كله راني شاركته معكم في الفيديوهات قبل في القناه. اتفقنا؟ يعني كانت مسحوبه قبل الى درجه رقم 9 وطبقت فوق منها الزيتوني. دابا انا بغيت نغير اللون ديال هذا اللون الزيتوني. شنو خصني ندير؟ خصني ندير غسيل اللون. فهمتوا؟ يعني غادي ندير غسيل اللون او ازاله الصبغه القديمه من الشعر. يعني بالنسبه للناس اللي داروا لون وكرهوا منه بغاو يديروا التغيير ممكن يتبعوا نفس الخطوات اللي غنشارك معكم. اتفقنا؟ يعني الموضوع ديالنا هو ازاله الصبغه القديمه من الشعر او غسيل اللون، تجديد اللون. عندنا اي لون كرهنا منه بغينا نجددوا اللون كنديروا غسيل اللون اللي عندنا في شعرنا، من بعد كنديروا لون اخر. يعني كنسترجعوا هنا شنو غنسترجع درجه السحب اللي كانت عندي قبل ما ندير الاشقر الزيتوني. اتفقنا؟ يعني قبل ما ندير هنا اشقر زيتوني سحبت لون الشعر الى درجه رقم 9، عاد طبقت الميلونج باش عطاني هذا اللون. دابا انا غنحيد هذا اللون وندير لون اخر. اتفقنا؟ نتمنى اخواتي تكونوا فهمتوا يعني كيفاش نحيد هذا اللون هذا. الناس اللي داروا مثلا ليميش وداروا ميلونج فوق منهم يعني كرهوا من داك اللون باغيين يديروا التغيير يديروا نفس الطريقه. يعني كتسترجعوا اللون اللي كان عندكم قبل، سواء ليميش سواء السحب. يعني كتسترجعوا اللون اللي كان عندكم وكتوليو تجددوا لون اخر اللي بغيتو. اتفقنا؟ باش ندير غسيل هذا اللون او ازاله هذه الصبغه كنحتاج هنايا الرقم 0.0 نيتروسينيما كولاجين. شاركتها معكم عده مرات في القناه. يعني هذه الصبغه ولات عندي معتمده اخواتي. غادي ناخذ بالنسبه الا كان عندنا شعرنا طويل كناخذوا نص تيوب، الا كان عندنا شعرنا قصير كناخذوا 4 تيوب. اتفقنا؟ لهنا لان غادي نديرو غنخلط معاه حوايج اخرى، ما غاديش ندير تيوب كامله. غندير هنايا انا غندير غير قياس خصله فقط. غندير واحد النسبه هنايا قليله. بالنسبه لكم كان شعركم طويل كديروا نص تيوب، كان شعركم قصير كديروا ربع تيوب. هانتوما انا غندير غير واحد النسبه فقط قياس الخصله اللي عندي وكنزيدو عليه يعني كميه متساويه اوكسيدون اللي تيكون نيت مع العلبه. هنا الا ما كانش متوفر عندكم هذا الاوكسيدون ممكن ديروا 30. قياس الصبغه يساوي قياس الاوكسيدون. من بعد كنزيدو هنا كنخلطوا جيدا، نخلطوا جيدا اخواتي هنا، وكنزيدو هنايا حتى كنخلطوا الصبغه مع الاوكسيدون. من بعد كنزيدو هنا مثلا درنا نص تيوب كنديروا 2 معالق كبار ديال الشامبان الابيض يكون اللون ديالو ابيض، وكنزيدو كذلك 2 معالق كبار ديال الماء. انا ناخذ قياس خصله فقط، دائما كناخذ غير شويه. من بعد اخواتي كنخلطوا كلشي مزيان. كنزيدو هنا ممكن تزيدوا 2 قطرات او 3 من زيت ارغان. كنخلطوا مزيان يعني الاوكسيدون مع الصبغه مع سميتو الشامبان الماء حتى كيتميلونجاو جيدا. هانتوما شوفوا كيفاش كيوليو عندنا الخليط هنا. نخلطوا مزيان. من بعد كنطبقوا على الخصله ديالنا. يعني شنو غادي نديرو؟ غنبقاو نخدموا نرغونوا بها الشعر ديالنا. كنخويو بطريقه عشوائيه على الراس. كيكون عندنا هنا واحد الكميه كثيره
وكنخويو على الراس ديالنا بهذه الطريقه. الا كان عندكم قليل زيدوا الماء، فهمتوا؟ تزيدوا مثلا على حسب كثافه الشعر ديالكم. شفتوا داكشي قليل زيدوا الماء ورغونوا وخويوه هكا بالطاسه فوق الشعر ديالكم، وبقاو ترغونوا بيديكم بهذه الطريقه في الشعر كامل. يعني ضروري مساج مهم جدا بهذه الطريقه هذه باش اللون يتحيد لكم. يعني هنا على حسب، يعني على حسب اللون اللي نتوما دايرين وعلى حسب ماركه ديال الصبغه اللي نتوما دايرين. الا كانت ماركه عالميه يعني غتاخذ لكم وقت حتى ربع ساعه 10 دقائق عاد باش تحيد لنا. الوقت كثير باش كيتحيد لنا اللون، يعني ما كيتحيدش دغيا دغيا. بالنسبه للمحليه في ظرف 5 دقائق اللون كيتحيد. هنا اخواتي غادي نبقى كل 3 دقائق نجي نماصي بحال هكا ونزيد المونتاج. نتوما كديروا في الشعر كامل وكتبقاو ترغونوا بهذه الطريقه. شوفوا ها هو اللون بدا كيتحيد لنا اللون. شوفوا هنا غادي نبقى نرغون هكا لمده، انا غنقول لكم شحال د الوقت بالضبط خدات لي هذه الخصله هذه. من بعد هنا اخواتي ما داز تقريبا هنايا 20 دقيقه تقريبا. يعني كندير المونتاج وكنعاود، كندير المونتاج وكنعاود كيف ما قلت لكم. يعني هاد الصبغه كتعوض البلوندور 50%. لو كان درنا البلوندور هنايا غادي يتفتح لنا في ظرف 10 دقائق. اتفقنا؟ يعني الا بغيتو تستعملوا في عاود ديك الصبغه ديروا البلوندور ما كاينش مشكل. نغسلوا الخصله ديالنا اخواتي. وملي كيكون الشعر في المونتاج كيكون اللون ديالو يعني مختلف، كان ابيض. شوفوا هنا دابا اللون هنايا يعني كل ما كان في المونتاج كان ابيض. شوفوا هنا يعني درجه التفتيح الى رقم 9. يعني هذا كنت درت له قبل السحب، راه شاركت معكم هذا الفيديو. من بعد طبقت عليه اشقر زيتوني، يعني بغيت نسترجع ديك الدرجه ديال السحب اللي كانت عندي اولا ليماش اللي درنا الى درجه فاتحه نسترجعوهم بهذه الطريقه. كنديروا غسيل اللون. ندوزو دابا للمرحله رقم 2 الميلونج اللي غنطبق عليها باش يعطيني نفس اللون اللي شفتو في الاول ديال الفيديو. شوفوا الخصله ديالنا اخواتي من بعد ما حيدنا منها الفائض الماء هي هذه يعني درجه تفتيحنا رقم 9. غادي قبل ما نبدا اخواتي يعني غندوزو للمرحله الثانيه، لكن بغيت نوضح واحد النقطه بالنسبه للاخوات اللي عندهم شعرهم غامق وباغيين هذا اللون اللي شفتو في الاول ديال الفيديو. شنو خصكم ديروا؟ غادي ديروا لاماش، تخرجوا كامل الثقب ديال ليماش بالبوني. من بعد كديروا البلوندور والاوكسيدون حتى توصلوا لهاد الدرجه هذه ديال التفتيح. اتفقنا؟ هانتوما شوفوا هنا الدرجه كي دايره، يعني نديروا ليماش بالبوني نخرجوا كامل الثقب ديال البوني. من بعد كنطبقوا المرحله اللي غادي نشارك معكم دابا الميلونج المرحله الثانيه. كذلك الناس اللي عندهم جميع قاعده الشعر العسلي البني يعني مصبوغين قبل او طبيعيين ممكن يديروا ليماش بالبوني يخرجوا كامل الثقب البوني، يديروا الاوكسيدون والبلوندور بالديكاباج، يبقاو يراقبوا حتى يوصلوا لهاد درجه التفتيح. من بعد يدوزوا للطريقه اللي غنوريكم الميلونج المرحله رقم 2. اتفقنا؟ هاد الطريقه ما صالحاش للناس اللي عندهم اللون ازرق، اللون اسود غرابي، واللون اكاجو احمر. يعني بالنسبه لهاد الالوان صعاب باش نديروا لهم سحب اللون او لا ندير الميلونج. كنحتاجوا هنا ركزوا معايا اخواتي، هنا كاين السر. كنحتاجوا هنا يعني عندي هنا 2 ارقام من ماركه غارني او لا ممكن تستعملوا اي ماركه نتوما بغيتوها. كنحتاجوا هنا الرقم 10 كناخذوا الا كان الشعر طويل كناخذوا التيوب كامله، كان الشعر قصير كناخذوا نص تيوب. يعني كميه متساويه من هاد الارقام، ولا كيبقى لكم الكميه على حسب كثافه الشعر ديالكم. انا غناخذ قياس خصله فقط. كنزيد هنا نفس الكميه من الرقم 9.3. بالنسبه للعشرة اشقر ثلجي فاتح. بالنسبه لرقم 9.3 بلون تري تري كلير دوري. اتفقنا؟ يعني نفس القياس ما بين هاد الارقام بجوج، يعني كميه متساويه. كنزيدوا عليهم هنايا كميه متساويه اوكسيدون. هنا اخواتي غنستعمل الاوكسيدون
كنخلطو مزيان. نخلطو الارقام حتى كيتميلونجاو مزيان. عاد كنزيدو هنا اضافه ديال المصحح الاصفر. اتفقنا ضروري اخواتي من هاد الاضافه باش كيعطينا داك اللون اللي شفتو. الا ما درناش هاد الاضافه غادي يعطينا نفس الكولور اللي كتشوفوا هنا في لابوشيت، يعطينا اشقر ذهبي فاتح. هادشي اللي غادي يعطينا. ولكن الا زدنا المصحح الاصفر كيعطينا ديك اللمعه اللي ماشيه للباج، يعني كيعطي واحد اللمعه زوينه بحال اللي شفتو في الاول الفيديو. انا نخلي لكم يعني صوره يعني في الشعر كامل كيجي خطير جدا اخواتي. ندوزو اخواتي هنا غناخذ هنايا، شوفوا قداش غناخذ غير واحد شويه. نتوما غتزيدوا هنا نصف سنتيم. شوف شحال خديت. نتوما غتزيدوا نصف سنتيم فقط من المصحح الاصفر. انا خديت هذا من ماركه ديال روفي. يعني ضروري انا كيعجبوني المصححات نخدم بهم تيزيدوا يفتحوا اللون. حتى الا ما كانش عندي مثلا اللون غير مرغوب فيه بحال دابا هنا بغيت نعزز هذا اللون هذا يزيد يبان اكثر، يعني ما يعطينيش هذا اللون صافي، يعني يعطيني اشقر فاتح ذهبي. بغيت يعطيني شي حاجه احسن من اشقر ذهبيه، يعني يدير لي تغيير لهذا اللون هذا. كنزيد المصحح الاصفر كيزيد يعطي له واحد اللمعه وكيزيد يفتحو بحال كيف ما شفتوا الاول اللي شفتوا في الاول الفيديو. كنخلط مزيان اخواتي المونتاج. هانتوما شوفوا هنا يتخلط جيدا لان كاين عندنا هنا المصحح الاصفر. بالنسبه للاخوات اللي كيسولوني على المصححات، كاينين عند اللي كيبيعوا الصبغه، اللي كيبيعوا لوازم الحلاقه الصبغه راه عندهم المصححات. انا المصححات اللي عندي ما فيهمش الارقام، فيهم الاسماء فقط. هنا من بعد ما كنخلط المنتج كيولي على شكل كريم، كنطبق على الخصله ديالي. لون خطير اخواتي، لون زوين بزاف صراحه، كيجي زوين في النظره ديالو، خاصه يعني في الشخص كيجي حسن وحسن، ماشي بحال الخصله. واخا تشوفوا خصله هنا يعني ما غاديش يعطيكم بحال النتيجه اللي في زابونه. كيف ما قلت لكم قبل، اغلبيه الفيديوهات اللي كنزلها لكم هنا في القناه، الصوره اللي كنحط لكم في لا مينياتور ديال الفيديو كيكونوا الاعمال ديالي الشخصيه. يعني كنخدم لشي زبونه كيعجبني اللون ديالها، كنطلب منها الاذن انني نصورها ونحطها في لا مينياتور ديال الفيديو، كتعطيني اوكي، كنحط لكم لي فوطو. مثلا هذا شوفوا لا فوطو اللي كاينه في الاول ديال الفيديو، خطيره جدا، لون خطير خطير، يعني صراحه ماشي بحال الخصله، يعني بحال في الشخص، يعني في الشعر كامل ومع الوجه كيكون تغيير. فهمتوني؟ يعني خصله كتشوفوا خصله اللون كيجي هنا زوين، ولكن ماشي بحال اللي كتشوفوه في الشخص، يعني في وجهه. يعني كيعطي هذا اللون بالضبط، كيعطي الشيب وكيعطي واحد اللمعه للوجه ما تصوروش، كيفتح اللون ديال الوجه ديالنا. فهمتوني؟ يعني كيعطي واحد النظره خطيره للوجه ديالنا، زوين بزاف هذا اللون هذا. بالتجربه هذا اللون اخواتي اللي كنشارك معكم، غالبا الالوان اللي كنشارك معكم كامله هنا في القناه بتجربه، ما كنعطيكمش الوان يعني غير هضره وصافي، كنكون خدمتهم وطبقتهم، ودليل على انني كنحط لكم لا فوطو باش تشوفوا يعني اللون في شخص ماشي بحال الخصله. غندوزو نخليو هنا اخواتي هنايا يعني اللون ديالنا ما بين 20 30 دقيقه ونولي نتلاقى معكم. من بعد هنا 20 دقيقه اخواتي، شوفوا هنا اللوين هنا قبل ما نغسلو غنوريه لكم. هانتوما شوفوا هنا يعني غادي يتغسل، غيزيد يبان اكثر اللون ديالنا. شوفوا هنا اللون، شفتوا اللون كي داير، لون خطير وما كيبانش ملي تيكون فاسد. ضروري نحيد منه الفائض الماء وعاد نشوفوا اللون ديالنا. ندوزو باش نحيدوا الفائض الماء من الخصله ديالنا. شوفوا هنا
تحصلنا عليه. شوفوا هنا انا غندير له بروشين وغادي نشوفوا الشكل النهائي. هذا هو الشكل النهائي اخواتي. شوفوا اللون اللي تحصلنا عليه هو هذا اللون ديالنا. نتمنى يكون واضح. نحطو فوق السشوار اسود باش يبان اكثر. شوفوا هنا، شفتوا معايا اللون؟ شوفوا هنا فوق السشوار، شوفوا كي كيبان. هذا هو اللون اخواتي. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم. عندكم اي اقتراح، عندكم اي سؤال، طرحوه في اخر فيديو. الاجوبه كتكون في اخر فيديو. وكذلك ما تنسونيش بالدعوات الجميله ديالكم. وكذلك كنطلب منكم تدعيوا مع والديا بالرحمه. وشكرا لكم جزيلا وتهلاو في راسكم. نتلاقاو ان شاء الله بالجديد. مع السلامه.